السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو الجديد. اليوم كما شفتوا في العنوان غادي نشوف تصريحات الإعلام التونسي وش قال على اللائحة اللي استدعاها وليد الركراكي. المهم نخليكم مع التصريحات ولنا عودة. الركراكي اعلن على القائمة اللي باش تكون حاضره في مباراة زامبيا والكونغو اللي هي تصفية كاس العالم، وعوده القائد سايس واستدعاء اسامة ترجيني، 22 سنه، لاعب Le Havre من جديد. ورجوع. فمن جديد اكاديمية محمد سادس تكون حاضره بقوه، لان اللاعب هذايا اسامة ترجيليني لاعب كان موجود ومتكون في اكاديمية محمد السادس، ورجوع عديد اللاعبين، رجوع عديد اللاعبين. ابرزهم رجوع ايوب الكعبي. أيوب الكعبي، اللي قاعد يسجل مع اولمبيكوس. وسفيان الرحيمي. هاي ماركا triplé ضد استون فيلا، ماركا doublé retour contre استون فيلا. سفيان الرحيمي الحقيقة اختاروه meilleur buteur في كاس اسيا. دوري ابطال العين، واختاروه meilleur joueur وهز Champions League اسيويه. معناتها الراجل ولا وهذا معناتها سفيان الرحيمي الحقيقة كان تفرجت فيه قصة كفاح بالنسبة لي أنا، اللي تشوف قداش تعدى من des moments صعاب، واللي معناتها بوه وقف معاه. كان تشوف معناتها شنو الحكاية، l'histoire نتاعو، اللي بوه وقف معاه وصل لل niveau هذا اللي برشا جمعيات توا في السعودية تحب عليه، كيما الأهلي، كيما الشباب يحبوا عليه. الحقيقة معناتها كي تشوف انت الليستة نتاع المغرب. المغرب. تقول معناتها نتمنى معناتها عندنا ملاعبيه كيما هكا، دياز surtout في l'attaque معناتها. امين عدلي عنده، سفيان الرحيمي. ياسر، وعندهم minimum فما يوسف نصيري. يوسف نصيري، صحيح، عندهم سبعه، وحكيم زياش. عندهم سبعة ثمانية جوارات. دياز finaliste Champions League وهز championnat مع الريال. امين عدلي هز مع الباير ليفركوزن coupe. Voilà معناتها. سفيان الرحيمي هز كل شيء في مع العين. ليه، سفيان مرابط هز كاس، لعب انجلترا ضد مانشستر سيتي. معناتها الحقيقة معناتها كي تشوف انت ليستا هكايا معناتها تقول المغرب ولات مع تقارنها بفرنسا، ب l'Angleterre. ياسين بونو زاد في السعودية. اخوان، الى عجبكم الفيديو ما تنسوناش باشتراك و like وتفعيل الجرس، وتعليقاتكم تهمنا. سلام.